أهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من دين ودنيا والمفكر الإسلامي الكبير جمال البنا. أهلا بك يا أستاذ جمال. أهلا بك يا أخي. ختان البنات كتاب أعتقد أنه لابد أن تتوفر منه مئات الآلاف من النسخ، لأنها جريمة بربرية بالضبط، وحشية بالضبط، لا سند لها في دين ولا في علم ولا في إنسانية. بالضبط. الأستاذ جمال البنا تصدى لهذه القضية وقال أن الختان البنات ليس سنة ولا مكرمة ولكن جريمة، وركز على كلمة الجريمة بالأسانيد العلمية والدينية وإلى آخره. يقول المفكر الإسلامي جمال البنا في صفحة 7 من هذا الكتاب: نرى أن الفقهاء قد وقفوا في قضية الختان موقفا مجافيا للقرآن وللرسول، مواليا للعادات والتقاليد وروح العصر الذي كانوا يعيشون. الختان، ختان الإناث أو ختان البنات، هو عادة لا عبادة. نسأل الأستاذ جمال البنا بداية من هذه الجملة ونقول: هل القرآن فيه ذكر صريح للختان؟ مطلقا، ولا كلمة. ولا كلمة. ولا كلمة. طب في المضاد، يعني تكريم لجسم الإنسان، عدم قطع جزء منه إلى آخره؟ فيه الذكر أن سيدنا إبراهيم اختتن وسنه 80 سنة بالقدوم. حقيقة الحال ان اللي بدع العملية دي هم اليهود. الختان مقدس عند اليهود للتمييز، مقدس تماما. للتمييز. لأن الله تعالى لن يتعرف على اليهود يوم القيامة إلا بعلامة الختان. ده في مفهوم. فخد قداسة فعلا. وكل لما اليهود تركوا مصر تاهم 40 سنة والجداد خدوهم كلهم يختتنوا. فلما سألوني أنا عن الختان قلت لهم: أنتوا أخطأتوا العنوان. الختان ده يسأل عنه اليهود، اليهودية ده يعني عندهم مقدس ده. ولكن الإسلام لم يرد مطلقا في القرآن كلمة واحدة عنه. وفي الحديث طبعا هو يعني بحكم علاقة اليهود وإنهم انتشروا في الأمم ونقلوا عاداتهم إليها. المدينة مثلا كان فيها جالية كبيرة جدا من اليهود، فوجد هذه العادة في الشعوب العربية نتيجة لمجاورتها لليهود، ولكن ليست من الإسلام. فاللي حصل ان تأثر المسلمون باليهود بحيث انهم بدأوا يعملوا عملية الختان بالنسبة للرجال. اما بالنسبة للنساء فليس هناك اي اثر يدل عليها او يأمر عليها. يعني ما زلنا في القرآن، ما في القرآن ولا في الرسول. يعني الرسول كان له بنات، ما عندناش فكرة ابدا انه مختتن ابدا. ولكن عندنا فكره ان الحسن والحسين مثلا اختتنوا في اليوم مش عارف السابع والبتاع حاجه زي كده. ولكن بالنسبه للبنات مفيش. لان زي ما انا قلت لك انه يعني هو كان موجود الختان بحكم المجاوره باليهود والتاثر باليهود، زي الحجاب. الختان في هذا الحجاب. الحجاب يعني اكبر دين شدد يعني أبد عملية الحجاب هو اليهودية. قبل ما نسيب النقطة دي يا أستاذ جمال، برضو عايزين عشان المشاهدين يبقوا معانا، أعتقد أن أكترهم هيتبادر لذهنهم ليه حجم التأثير الفكري اليهودي كبير بهذا الحجم في طقوسنا الإسلامية. يعني بنلاقي كتير قوي في التفاسير وفي الأحاديث. لا أبدا، هو في التاريخ كله في الحقيقة الحال. يعني برضو في التاريخ الأوروبي كان اليهود سابقين، هم لهم تاريخ قديم سابقين في حقيقة الحال.
يعني بعد الحضارة الفرعونية وبعد الحضارة بتاعة الرافدين بتيجي الحضارة اليهودية أو الفكر اليهودي، ورزق الاستمرار في الوقت اللي الأثر بتاع الحضارة الفرعونية والحضارة الرافدين بقت في تاريخ الماضي. فيعني عملية الإسلام لم يبتدعها، ولكن وجد عنصر نشط واستطاع انه يواصل البقاء وبالتالي يكسب. يعني مواصلة البقاء دي مسألة ادي عملية، ولكن في نفس الوقت هو الإسلام حطهم الموقف السليم جدا، واللي ده كان زي زعيم من زعمائهم قال ان الحسن في اليهود هو احسن الناس، والسيء في اليهود هو أسوأ الناس. فهو فعلا فيهم ناس نابغين كويسين جدا، وفيهم ناس يعني مجرمين إلى آخر درجة من الإجرام. نرجع للختان تاني. تأثر بقى مجموعة بعض العرب تأثر بيهم فبقت موجودة. فالرسول يعني واحدة بتقوم بعملية الختان قال لها لا تنهكي. هنناقش لا ده نأجله شوية عشان بس نبدأ واحدة واحدة. احنا لسه ما خلصناش الختان في القرآن. لا ما فيش في القرآن. يعني الأستاذ جمال بنا قال ما فيش، لكن في ناس تقول هو من الفطرة. ايه الفطرة؟ يعني برضه عايزين نبين. هو مش من الفطرة، هو من الفطرة العربية مثلا كقبيلة أو ولكن مثلا يقول لك تربية الدقن من الفطرة، وإزالة الشارب من الفطرة. فين؟ عند الشعوب التانية عكس كده على خط مستقيم. لأن الفطرة مش مسألة لا الفطرة آدمية، فطرة لا أبدية ولا في كل الأماكن. لا دي لبعض القبائل أو المجتمع اللي كان موجود في الفترة دي. أيوة. هذه العملية. لكن القرآن كرم جسم الإنسان بالضبط، وخلقه في أبدع تكوين. يعني مسألة التكريم دي بيؤكد عليها القرآن الكريم ما من شك. وبعدين ده نوع من البتر في الجسم الإنسان. ومن الناحية الفقهية لا يجوز إلا إذا كان له داعي ضروري جدا. يعني حتى في العمليات الجراحية العملية تؤدى بقدرها وبحكم الضرورة ولا تزيد عن هذا الحكم. إذا زادت يبقى يمكن فيه مساءلة قانونية. فبرضه العملية البتر دي ليس لها أصل في حقيقة العالم. ختان الإناث ليس موجودا في أي كتاب من كتب الطب، ولا يدرسه أي طالب على مستوى العالم، واسمه العلمي التشويه التناسلي للإناث. بالضبط. ليس موجودا اسم ختان البنات ده في أي كتاب علمي. بالضبط. لكن لا نترك أيضا الكتب الدينية ونأتي إلى السنة. موقف السنة من الختان. ما احنا نفس الحكاية، بس هناخدها واحدة كأننا نعيد ما ذكرناه سابقا عن السنة. إن كل الأحاديث دي حتى لو صدقت يعني أولا يغلب إنها غير صحيحة. ولكن حتى لو كانت صحيحة فليس فيها ما يدل على إنه مكرمة أبدا. في يدل على إن الرسول وجد وضع معين فأراد إنه يقلل من سوءات هذا الوضع إلى حد ما، فقال لها لا تنهكي. ولكن ما احنا ناخدهم حديث برضو بالضبط عشان المشاهدين يبقوا معانا، لأن أكيد كتير من المشاهدين في أذهانهم هذه الأحاديث. الحديث الأول: الختان سنة للرجال مكرومة للنساء. وده موجود في صفحة 14 عند حضرتك. حديث يقول: الختان سنة للرجال مكرومة للنساء. وهذا الحديث منقول عن الحجاج. حضرتك بحثت ابن فيه. هو يقول هو الحجاج ليس ممن يحتج به. يعني ضروري يكون ده اساسا يعني في تجريح يعني للمساله دي. هذا الحديث ليس مما يحتج به. ولذلك كل كلامهم قالوا ان الحجاب ليس الختان ليس في الختان من خبر يرجع اليه ولا سنه تتبع. الكلام ده جاء في كلام الشيخ شلتوت وجاء في عدد كبير من الفقهاء. وافضل